إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. التوصيات الغذائية الرئيسية لمرضى السكري: يجب تجنب السمن النباتي. يفضل فقط زيت الزيتون وكمية صغيرة من الزبدة. يجب إعطاء الأولوية للحوم الحمراء المشوية قليلة الدهن واللحوم البيضاء. يجب ألا يشمل مرضى السكر جميع أنواع السكر والأطعمة المقلية والمحمصة والأطعمة الجاهزة في المطبخ. يجب أن يتكون برنامج التغذية للمرضى من الأطعمة الغنية بفيتامينات B و C و A. يجب زيادة محتوى الألياف في النظام الغذائي. تعمل النسبة العالية من الألياف على إبطاء امتصاص الكربوهيدرات، مما له تأثير إيجابي على تنظيم مستوى السكر. يجب أن تستهلك الثمار بدون تقشير. يجب تجنب الأطعمة ذات المؤشر الجليسيمي المرتفع، مثل البطاطس والجزر والأرز، والتي تزيد من نسبة السكر في الدم بسرعة. يجب زيادة استهلاك المياه. يجب الحرص على استهلاك ما لا يقل عن 2 إلى 2.5 لتر من الماء خلال اليوم. وجبات يجب طهيه باستخدام طريقة الشوي أو الغليان أو الخبز. لا ينبغي استخدام المحليات قدر الإمكان. يجب تجنب الأطعمة شديدة الملوحة مثل معجون الطماطم المملح والمعلبة والمحلول الملحي. هل مرض السكري معدي؟ مرض السكري هو مرض مزمن مثل ارتفاع ضغط الدم وفرط شحميات الدم، ارتفاع الكوليسترول. في الواقع، إنه ليس مرض جرثوميا معدن. نظرا لأن مرض السكري يمكن أن يكون وراثيا، فيمكن رؤيته في العديد من الأشخاص في نفس العائلة، ومع ذلك فهو ليس معديا. هل استخدام الأنسولين في مرض السكري يسبب الإدمان؟ إن استخدام الأنسولين يسبب الإدمان، ولا يمكن العودة إلى الأقراص بمجرد البدء. الفكرة بالتأكيد ليست صحيحة. علاجات السكري ليست إدمان. نشأت كلمة الاعتماد عن طريق الارتباك الناجم عن استخدام المصطلحين السكري المعتمد على الأنسولين والسكري غير المعتمد على الأنسولين، لتحل محل داء السكر من النوع الأول والنوع الثاني في الماضي. العلاج بالأنسولين ليس علاجا لا رجعة فيه. على سبيل المثال، قد يبدأ مريض السكري الذي يستخدم الأنسولين أثناء الحمل في تناول أقراصه بعد الولادة، أو قد يعود المريض الذي يتحول إلى الأنسولين بسبب التخطيط للعملية إلى أقراصه عندما يبدأ في تناول الطعام بعد العملية. مرضى السكري الذين يعانون من نقص في الأنسولين قد يتحولون أيضا من الأنسولين إلى الأقراص نتيجة لتقييم الغدد الصماء، اعتمادا على حالتهم. هل يمكن أن يؤذي العلاج بالأنسولين الكلى؟ الأنسولين هو الهرمون الموجود بالفعل في أجسامنا، ويحدث مرض السكري لأنه مفقود. ارتفاع مستويات السكر على المدى الطويل هو الذي يضر الجسم ويسبب مشاكل مثل العمى والفشل الكلوي. نظرا لأن معظم المرضى يتجنبون بدء علاجات الأنسولين بسبب الخوف من الإبر أو عدم اتباع نظامهم الغذائي ولا يتناولون أدويتهم بانتظام، فإن مستويات السكر العالية على المدى الطويل تتسبب في النهاية في تلف الأعضاء. أليس الأشخاص الذين يبتعدون عن الأطعمة السكرية أكثر عرضة للإصابة بمرض السكري؟ لا يحدث مرض السكري بسبب الاستهلاك المفرط للأطعمة السكرية، ولكن بسبب نقص إفراز الأنسولين من البنكرياس أو مقاومة الأنسولين في الجسم. بالإضافة إلى العلاج الدوائي لمرضى السكري، يتم تقييد الأطعمة السكرية في النظام الغذائي ويساعد البنكرياس في الحفاظ على مستويات السكر الطبيعية. ما العلاقة بين السمنة ومرض السكري؟ السمنة هي أهم عامل خطر للإصابة بمرض السكري. يتم تصنيف هذه الحالة وفقا لمؤشر كتلة الجسم المقبول عموما في العالم. تبعا لذلك، وخاصة في الأشخاص الذين يعانون من السمنة المركزية، أي محيط الخصر أعلى من المعادلات المحددة، من سن 40، يجب أن يتم فحص مرض السكري كل 3 سنوات دون البحث عن أي عوامل خطر أخرى. ومع ذلك، يجب فحص الأشخاص الذين يعانون من زيادة الوزن ولكن ليسوا يعانون من السمنة من سن أصغر وأكثر تكرارا إذا كانوا في إحدى المجموعات المعرضة للخطر التالية.
إذا كان الشخص يعاني من السمنة، فيجب أن يخضع لفحوصات روتينية لمرض السكري بدءًا من سن 40، زيادة الوزن أو السمنة. حتى لو كانت الإجابة على أحد الأسئلة أدناه بنعم، فيجب فحصها ومتابعتها لمرض السكري. ما هي النقاط التي يجب مراعاتها في العناية بالقدم لمرضى السكري؟ العناية بالقدم مهمة جدا لمرضى السكري، لأن مرضى السكري أكثر عرضة للإصابة بأقدامهم مقارنة بالأشخاص الآخرين. يؤدي الفشل في التحكم في نسبة السكر في الدم على المدى الطويل إلى تلف النهايات العصبية، أي الاعتلال العصبي. عندما يكون هناك فقدان للإحساس، قد لا يتم ملاحظة الوخز والحرق والتجميد. تفقد العضلات مرونتها، وتحدث تشوهات في أصابع القدم وباطن القدم. نقاط يجب مراعاتها في العناية بالقدم: يجب غسل القدمين يوميا وفحصهما بعناية ابحثا عن أي جروح أو تغير في اللون. يجب عدم تعريض القدم لمواد كيماوية مثل الصابون ضد خطر العدوى لفترة طويلة، ويجب تجفيفها بمنشفة ناعمة. يجب قياس درجة حرارة ماء غسيل القدم. يمكن أن يؤدي فقدان الإحساس في القدمين إلى حروق شديدة. لا ينبغي أن يوضع الكريم بين الأصابع ولا يترك مبلا. قبل ارتداء الأحذية، يجب فحصها من الداخل، وحتى في المنزل، يجب التجول بالجوارب القطنية. يجب قص الأظافر بشكل مستقيم. إذا كانت هناك مشكلة نامية في الأظافر، فيجب على الشخص المحترف أن يقوم بقص الأظافر. يجب الحفاظ على نظافة الحذاء من الداخل وتنظيفه بانتظام بقطعة قماش دافئة وتجفيفه بعد التنظيف. لا تخطو على الأرض حافي القدمين. ما الذي يجب على مرضى السكر الانتباه إليه في الشتاء؟ خاصة في أشهر الشتاء، مع الطقس البارد، يحتاج مرضى السكر إلى توخي المزيد من الحذر بشأن العديد من القضايا مثل النظام الغذائي والأنشطة الرياضية والعناية بالجسم. مع انخفاض درجة حرارة الهواء، ينخفض إنفاق الجسم من السعرات الحرارية ومعدل الأيض المرتبط به. هذا يتسبب في تدهور تنظيم السكر في الدم. قد تكون الأنظمة الغذائية والأدوية التي تحافظ على توازن السكر في الدم أقل فاعلية في الشتاء عنها في الصيف. في الواقع، خلال أشهر الشتاء، يجب على المرضى فحص نسبة السكر في الدم بشكل متكرر لفترة واستشارة طبيبهم حول التغييرات في النظام الغذائي والعلاج. قلة النشاط لدى المرضى، وبالتالي اضطراب أوقات الوجبات، يمكن أن يؤدي إلى انخفاض السكر في الدم، يسمى نقص السكر في الدم. يجب على مرضى السكر الحرص على عدم الجوع لفترة طويلة وعدم تفويت الوجبات خلال أشهر الشتاء. على وجه الخصوص، يمكن للمرضى الذين يعانون من اعتلال الأعصاب السكري إبقاء أقدامهم قريبة من الموقد والسخانات الأخرى لفترة طويلة، حيث قد تشعر أقدامهم بالبرودة طوال الوقت. يدعو هذا الموقف حروق القدم إلى الظهور بشكل متكرر في الشتاء.